قدر استوعب. أقول نرمين، أنا لازم أطلع شذا من المستشفى هذه فوراً. لا هدي أعصابك، ما توصل لهالدرجة. ما سمعتي كلامها، هذا ممكن تأذيها. أنت عارفة أختك لا حول لها ولا قوة في غيبوبة. شذا صاحية. إيش؟ إيش؟ إيش قلتي؟ شذا صحيت. أتمنى لو ما خاني. كنت أتمنى لو كان وفي معي. كان مكاني ما كان هنا. كان وقتها رديتي لبيتك وزوجك. بس انت كذا كذا ميتة وانا بعيش. انا لسه عندي فرصة ابي اعيش. أوعدك إنك راح ترتاحين، ما راح أعذبك. شذا الحمد لله على السلامة. الحمد لله ماني مصدق. إيش فيكي؟ أنت بخير؟ أنت بخير يا شذا؟ كنت تبي تذبحني، تبي تذبحني. أنا كنت أبي أسوي هالشيء عشان أنا وأنت نعيش. أنا وأنت لازم نعيش. الحمد لله على سلامتك. خلاص.